السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني الكرام، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا، ونتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. ندير واحد لاتورني اليوم إن شاء الله على الفريخات ديالنا، نطلع عليهم. بسم الله ما شاء الله، الله أكبر، بسم الله بسم الله بسم الله. هذه أنثى حاضنة على البيض ديالها. ما خصناش الإخوان نبداو نبرزطو بزاف البنات ديالنا ملي كيكونوا حاضنين. أنثى أخرى، هذه أنثى حطيت لها الله حطيت لها الخيوط ديال بناء العش، هي باقي ما بناتش العش ديالها. أنثى أخرى كما كتشوفوا هنا أنثى أخرى، اللهم بارك ما شاء الله، الله أكبر. فأنا كاين بعض الإخوان هما كيحطوا ما كيميلونجيوش الزوان مع الميلونج مع لي غرين الاخرين، فكيحطوا الزوان هنا وكيحطوا واحد شويه الميلونج حتى لهنا تقريبا، حتى لهاد الجهه هنا كيحطوه في القفص، ولا كيحطوا الزوان بوحدو الطويل. فهاد العمليه حتى هي ناجحه، غير هو ملي كدير هاد العمليه هادي ديال انك تحط الزوان هنا بوحدو وهنا تحط الميلونج بوحدو هنا مع ديال لي غرين، فكنصح انه ما يعاودش يزيد الى خوا هاد البلاصه فين كاين الميلونج، ما يعاودش يزيد الميلونج حتى يخوى الزوان، حتى يسالي الزوان عاد يعاود يزيد الميلونج والزوان. حيت دابا حيت الطويرات هما عزيز عليهم الميلونج، والميلونج مزيان، ولكن ملي ملي كنقدموه للطيور بطريقه فايته الحد فكيضرهم في الكبد، لان الزيوت ولي غليسيد ولي ليبيد اللي كتوفر عليهم هاد لي غرين فهما مفيدين للطيور، ولكن بعض الاحيان ملي كتكون زياده وكيكون ليكسي فكيكون مضر للطيور بالنسبه للكبد، اللي هو العمل ديالو هو انه يقوم بتصفيه جميع المواد اللي كتدوز الجسم اللي كتقدم للطائر. فكيلقى الكبد مشكله في ليكيداسيون ديال هاد الليبيد، لان كتكون كثيره عليه وكينقص في العمل ديالو، ومن بعد الا خليناه فكنلقاو الطويرات كيمرضوا لينا وما كنعرفوش كنقولوا عكاره لا كوكسيديوز ولا كوليباسيلوز ولا سالمونيلوز ولا شي مرض اخر، ولكن هو راه غير الكبد اللي دار هذا المشكل هذا وضعف الطائر وجعلوا انه ما بقاش ياكل مزيان ولا كيغوبر ولا. دونك باش نتفاداو هذا المشكل ضروري اننا نبداو نعطيو للطويرات الميلونج في واحد البورسونتاج اللي هو نورمال، اللي هو ما غاديش يضر لنا الطيور. وإلا كنا كنفرقوا الزوان على الميلونج فضروري انه ننساو الى تقادى الميلونج في هذه العلافه، نخليو الزوان حتى يسالي حتى هو، عاد نقدروا نزيدوا الزوان عاوتاني ونزيدوا الميلونج، وميم طون نعطيو البروتيكتور هيباتيك. راه كاينين بزاف ديال لي بروتيكتور هيباتيك فيهم لاكولين، منهم افيكول، منهم ايبارينول، هيباتوفيل، واحد ديال كويكو حتى هو. المهم راه كاينين لي بروتيكتور هيباتيك اللي خصنا على الاقل نبداو نعطيوهم مره في السيمانه. ما تنساوش الماء ضروري انه خاصو يتغير يوميا. راه ما كنعطيش انا الطويرات الا عطيناهم الماء، انت غادي شوف لا كونتيتي ديال الماء الغد كنلقى انت غادي تشوف القفيصات كاملين فيهم غير شويه ديال الماء، لان باش يدوز ليه النهار
الغد انا ملي كنجي كنبغي عاوتاني نعطيهم عاوتاني الماء، ما كنلقاش مشكل، كنلقى غير شويه ديال انتم شتي غير شويه ديال كنلقى الماء في الصباح كنلقى الشرابه ناشفه وكنزيد فيها كنشللها وكنعاوتاني كنحط فيها لا كونتيتي عاوتاني ديال الماء جورنالي. لان المهم الماء ما خصوش نخليوه الاخوان. الناس اللي كتخلي الشرابه حتى كتخزز وكيقول لك ما خدموش ليا، ما فرخوش ليا، ما كيموتوا ليا الطيور. بالفعل انت كتخلي الماء تما حتى كيتكونوا فيه لي شامبينيون ويتكونوا فيه الميكروبات. والغريت ها نتوما راه دائما مع الطيور. السيبيا لا ميم شوز، الا عندك سيبورا لداخل باش دير السيبيا ديرها، ما عندكش دير هاد العمليه هادي هاد الطريقه هادي ودير السيبيا للطويرات. دائما خصو تكون عندهم في القفص. هضرنا على الاملاح المعدنيه وعلى الكالسيوم وعلى الغريت اللي هو كيساعد الطويرات في الهضم ديال المواد اللي كنقدموا ليهم. راه كياكلوه، راه ماشي راه دائما كنزيدو انا، راه دائما كل خطره كنزيدو حيت كياكلوه، حيت مولفينو. خصك تولفوا الطويرات ديالك ملي كيكونوا في الفوليير، ملي كيكونوا باقيين صغار الطويرات، ملي كيكونوا باقيين صغيورين خصنا نعطيوهم الكريت، ما خصناش نساوه، خصنا نعطيو دائما للطويرات. هذا الشيش ديال الطويرات ما شاء الله اللهم بارك. اش داخلي المهم باش مزيان هاد العش اللي كيكون لداخل هو انه الطويرات كيبداو يبزقوا، ملي كيبغيو يبزقوا كيرجعوا للور وكيبغيو يبزقوا كيبزقوا ديريكتومون كطيح البزقه لتحت، ما كتبقاش تعمر ليا. نعطيكم مثال ديال العش الداخلي ونشوفوا المشاكل حتى هما ديالو فاش كيتجمع البزق في الداخل ديال العش. وكيخصنا دائما نردوا البال ديالنا، ما خصناش نخليو هذاك البزق. دابا انا مع الانسان حتى كيكون خدام راه كيكون شويه صعيب ينقي سميتو، على الاقل مره في 3 ايام مره بحال هكا يحاول يطلع على العش الداخلي. هذا هو العش الخارجي. هانتوما الفريقات هما تبارك الله ما شاء الله الله اكبر. هانتوما كتشوفوا دابا انا اليوم تقريبا يومين هادي ولا 3 ايام هادي، يومين دابا اليوم هو الثالث ما نقيتش اليوم العشاش ديالهم. فهنا خاصك تحيد هاد العش هذا وتبدلو بعش اخر جديد باش الطويرات ما يكونوش، حيت الا خلينا هادشي غيتكون لينا، الا خليناه تتعرم لنا بزاف غادي تكونوا هنا الفاش غيقدر يبدا يتكون لك الفاش هنا الا ما رديتيش البال. بالنسبه للاخوان الباطي اللي كنستعمل هاد السنه هادي او القطره كنستعملها، اللهم بارك لنا ولكم ودعيوا معنا وذكروا الله سبحانه وتعالى. ديالو اغنيه ايطاليا هو اللي استعملت وجربت هذا العام هذا. ميلونج زوين فيه مكونات مفيده بالنسبه للطيور كما كتشوفوا، بالنسبه للكنار وبالنسبه للغازوي اكزوتيك. ما الحمد لله فيه مكونات بروتين، فيه بروتين انيمال، فيه لي فيتامين، لي اسيد اميني، لي سيل مينيرو، فيه كل شيء. واخا هكاك حنا كنزيدو لي برودوي ديالنا. هذا ما كنديروش بوحدو، كنخلطو مع الباطي اللي صيبت ديال الدار كنقدمو للطويرات. هذه مسكينه واحد الانثى هي بقات في الفوليير بوحدها هنا مسكينه، كان واحد فيها وحدات لها البيضه في رجليها وحاولت نعالجها لكن ما من بين الاناث اللي هما ممتازين. نتوما كتشوفوا بحال التعيطه ديالها تبارك الله كي دايره، شو لابيل ديالها الاناث اللي ممتازين عندي، ولكن ما شاء الله قدر الله ما شاء فعل. وحلات ليها لاباق وتنفخات ليها رجلها، حاولت نحيد لها لاباق لكن ترسات لها رجليها وبرات الحمد لله. دابا ايوا نخليوها عندنا حنا، ما قدرناش نتفرقوا عليها، نخليوها عندنا حنا عاسله بوحدها.
جربت ليها في الحقيقة، عطيتها واحد الذكر ولكن البيض كيخرج خاوي، لأن هي ما يمكنش تأبوي على رجل أخرى، ما يمكنش تأبوي عليها، ما يمكنش توقف عليها باش، حيت الأنثى ملي كتبغي تلقح ضروري خص تكون فيكسي، خص تكون تشد ليكيليبر ديالها، ملي كيطلع الذكر الفوق الظهر ديالها فخص تكون هازة داك الثقل وميم طون تحاول تشد ليكيليبر ديالها. فهذا ما كان الإخوان، ونتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا شوية وتوانسنا بعضياتنا، ورمضان مبارك، وتقبل الله منا منكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.